السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم اليوم؟ غاية لاباس الحمد لله. اليوم بغيت ندير معكم حشايه غير خفيف، ساندويشات. هاني هنا قطعت، كان عندي les escalopes قطعته مكعبات، درت له فلفله حمراء، حرور، شوية ملح، كركم، توم بودره، توم بصله، بصله بودره عفوا، ودرت لهم شوية زيت. هذه خليهم يتمارينوا شويه، هذيك هي ربع ساعة هكا، ومن بعد نولي لكم. هنايا راني درت الدجاج يتقلى، دوك نقليه غاية، ومن بعد نزيد له yaourt nature وشوية فرماج باش يتقال يجي la crème crémée. هاني ضفت زوج تاع nature yaourt nature، دوك نزيد شوية فرماج معاهم. دوك هنايا راني زدت فرماج، دوك نخليهم يتقالوا، دوك نولي لكم. هيا لهنايا راهي تتقال، هادي خليها تتقال غاية من بعد. هيا لهنايا راهي تقالت، هادي خليها تبرد باش من بعد نعمرها في ال pain de mie ونديرها في la chapelure ونديرها في البيض ومن بعد la chapelure ومن بعد نقلي، ومن بعد نوريكم كي نقليه كي نعمرهم ان شاء الله. هنايا راني قطعت ال pain de mie وورقته ولا هكا، دوك من بعد نعمرهم ودوك نوري لكم. هنايا راني بعد ما ورقت الخبز التوست راني دروك عمرتهم، درت فرماج من تحت اي نوع اللي تبغوه، ودرت الدجاج، ودوك غادي ندير fromage râpé من فوق غير شوية fromage râpé، ودوك نبلع عليه تانيك، ندير الماء من الجوانب، من نبلع ندير الماء في الجوانب، ودوك نبلع عليه ودوك نعاود نولي. هيا لهنايا نبلع فيها، نبلع مليح هنايا، زيرها. تكون واجدة هكا. من بعد دوك نديرها في البيض ولا chapelure ونقليها. هيا لهنايا بعد ما رمتهم في البيض ولا chapelure دوك راني نقليهم، خليهم يحمروا. دوك نوريكم ها هما لهنايا هكا، ها هما لحمروا، حمريهم غاية وحطيهم. وشكرا لكم وشهيه طيبة. ها هو لا، وهنا راني كملته في الاخير. بغيت غير نوري لكم القرمشه، قرمشه. وها ولا شوفوا كيخرج لي ما شاء الله، الله يبارك. بغيت وشهيه طيبة. دمتم لي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.